كنيسة الأبكار في مجمع الأطهار، قائم بكل وقار بنيوت طونيوس، قائم بمجد عظيم معلوم باسم
تواضعك خزاهم بنيوت أبا طونيوس صرخت يا أقوياء لماذا هذا العالم تراب لنا وهباء بنيوت أنطونيوس عجبي لتجمهركم على ضعفي وتظاهركم أنا أضعف من أصغركم بنيوت أنطونيوس يا برج علي وحصين يا مثال للمنسحقين تتواضع للشياطين بنيوت أبا أنطونيوس يا قدوة ومثال علامة هذا الأجيال يا ساكن جبال بنيوت أبا أنطونيوس مثال البتولية والقوة الروحية وهدوء البرية بنيوت أبا أنطونيوس رائحة الدخول كأن مصدور حياتك نور من نور بنيوت أبا أنطونيوس يا عظيم في جهادك يا حكيم في رشادك اشفع في أولادك بنيوت أبا أنطونيوس لم نحياك حياتك لم نسلك صفاتك فاذكرنا في صلاتك